مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لدولة روسيا ودولة الصين، هاتين الدولتين المحوريتين في أرجاء العالم. هذه الدول دائما يحوم حولها العديد من الانتقادات، يحوم حولها العديد من التساؤلات، يتم شيطنتهم في بعض الأحيان من قبل الإعلام الغربي المعادي لهم، كذلك يمتدحهم حلفاؤهم. هاتين الدولتين دائما تقومان بخطوات سياسية مشتركة وكأنهم دولة واحدة، ولاحظنا هذا في مجلس الأمن مثلا، يقومون باعتماد دائما فيتو مجتمع، يعني فيتو ثنائي في كل القضايا الخارجية التي تهم مصالحهم. رأينا ذلك في عديد المرات حول الملف السوري، رأينا ذلك مؤخرا في ملف فنزويلا، رأينا ذلك مع إيران، مع العديد من الدول وعديد القضايا الأخرى. في أكثر من مرة دائما نجد فيتو روسي صيني مزدوج. فشل لمشروعي قرار في مجلس الأمن حول فنزويلا. الأول مشروع قرار أمريكي يدعو إلى تنظيم انتخابات رئاسية وإيصال المساعدات الإنسانية بلا عراقيل، استخدمت كل من روسيا والصين الفيتو ضده. قرار أممي ثالث يحبطه الفيتو الروسي الصيني. روسيا والصين استخدمتا حق النقض الفيتو في مجلس الأمن ضد قرار فرض عقوبات على سوريا بتهمة استخدامها السلاح الكيماوي. وبالإضافة إلى هذا يجب أن أنوه أنني لا أتكلم فقط عن دولتين يعني عاديتين أو دولتين كبرتين، بل أتكلم عن دول عملاقة حقيقة. فمثلا الصين تعداد سكانها أكثر من 1,400,000,000 نسمة، وهذا لوحده يعادل 22 دولة عربية اضربهم في 3. يعني الشعب الصيني أكبر من الشعب العربي ب3 مرات. كذلك مساحته ضخمة للغاية، هو ثاني أكبر اقتصاد في الكوكب. كذلك روسيا هي أكبر دولة من حيث المساحة، وهي أكبر من 22 دولة عربية مجتمعة. كذلك روسيا هي أكبر قوة نووية في العالم من حيث عدد الرؤوس النووية. إذن نحن نتكلم عن دول عملاقة، وهذا يطرح لدينا الآن العديد من التساؤلات. من أبرزها: ما هو تاريخ العلاقات الروسية الصينية؟ ما هو حجم النفوذ والتبادل التجاري البيني بين الصين وروسيا وبين الدول في العالم؟ يعني ما مدى تطور الإنتاج العسكري وانتشار القواعد العسكرية والخطط المستقبلية؟ كذلك ما هي الحروب الداخلية يعني الصراعات الجيوستراتيجية التي تخوضها هاتين الدولتين في هذه اللحظة؟ وما هي أهدافها من كل هذا؟ كل هذا وأكثر بإذن الله سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. مرحبا مرة أخرى، وإذا كنت عزيزي المشاهد أول مرة تشاهدنا فهذا يشرفنا، وأدعوك إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيك كل ما هو جديد وتعم الفائدة على الجميع إن شاء الله. وننطلق بلمحة تاريخية بسيطة عن تاريخ العلاقات الروسية الصينية، والذي كان دائما يشهد فترات من الصراع. للأمانة لم يكن هنالك تفاهم ووئام مثل ما نشاهده اليوم بين الجانب الروسي والجانب الصيني. إذن كانت هنالك علاقات غير ودية، خصوصا بين الحزب الشيوعي الصيني بقيادة ماو سي تونغ والحزب الشيوعي السوفيتي. لذلك كان هنالك توتر خاصة في طريقة اعتماد الشيوعية، فلقد
كان ماو سي تونغ يدعو إلى شيوعية ذات خصائص صينية والتي تبناها فيما بعد وتم تطويرها في الصين إلى حدود هذا اليوم، والذي لا يريد التقليد الأعمى للتجربة السوفيتية المتعلقة بالشيوعية الماركسية اللينينية. وبطبيعة الحال تجاوزنا هذه الحقبة وانهار الاتحاد السوفيتي وبرزت روسيا مع العديد من الجمهوريات السوفيتية الأخرى، وكذلك نجد أن هذه الدويلات وهذا التقسيم للاتحاد السوفيتي خلق العديد من المشاكل الحدودية لروسيا وللصين، وهذا كذلك أضاف إلى خريطة العالم نزاعات جديدة. كذلك هنالك نزاعات حدودية روسية صينية كادت أن تؤدي إلى حرب مشتركة بينهم، وكان هنالك العديد من المشاكل خصوصا في سنة 1996، ولكن تم ترسيم الحدود بينهم وتجاوزوا المشاكل ومضوا إلى الأمام وقاموا بتطوير بلدانهم بطريقة يعني تشبه المعجزة خصوصا في الدولة الصينية. وبعد القضاء على المشاكل الحدودية والجوهرية بين الدولتين لاحظنا نمو في التبادلات التجارية البينية التي وصلت في سنة 2021 إلى أكثر من 100 مليار دولار، ويريدون أن يتم ترفيعها إلى أكثر من 200 مليار دولار في المستقبل القريب. إذن على المستوى الاقتصادي والتبادلات التجارية هنالك تبادل عملاق من حيث المجموع الاقتصادي. كذلك نجد أن السياح الروس يذهبون إلى الصين بدرجة كبيرة، ويحتل كذلك السياح الصينيين المرتبة الأولى من حيث عدد السياح الذين يذهبون إلى روسيا. روسيا في حاجة إلى مداخيل من الطاقة والنفط التي تتوفر فيها بكثرة، والصين كذلك في حاجة إلى هذه الطاقة من أجل تشغيل مصانعها ونمو اقتصادها. إذن هنالك تكامل من حيث الإنتاج والاستيراد في مستوى الطاقة. كذلك الروس يستوردون العديد من المنتجات الإلكترونية والمصنعة في الصين نظرا للعديد من العقوبات الغربية التي يتم فرضها على روسيا. إذن هنالك تكافؤ في ميزان التجاري وهنالك تكامل بين روسيا والصين في هذه النقطة. ومن أبرز مظاهر الصداقة والتعاون بين الدولتين هو أنبوب قوة سيبيريا، والذي يربط روسيا بالصين، والذي تمد روسيا من خلاله احتياجات جزء هام من الدولة الصينية، وهو من أضخم الأنابيب لنقل الطاقة في العالم. إذن عزيزي المشاهد، نحن نتكلم دائما بصيغة الأرقام الضخمة والأرقام العالمية. فدولة بحجم الصين الآن تقوم ببناء طريق الحرير، والذي يمر على أكثر من 60 دولة، ويعتبر أغلى مشروع في التاريخ من حيث القيمة المالية، لأنه يشمل بناء العديد من الموانئ، آلاف كيلومترات من الطرقات وسكك الحديد والمصانع وغيره. أما الدولة الروسية فلديها نظام اقتصادي آخر ورؤية اقتصادية أخرى للمنطقة التي تحيط بها، والتي كانت في القديم تحت لواء الاتحاد السوفيتي، ولديها مشروع يعرف بالاتحاد الأوراسي والتي تسعى لإنجازه. كذلك هاتين الدولتين لديهم مجموعة مشتركة، وهي مجموعة البريكس، والتي تضم روسيا، الصين، الهند والبرازيل وجنوب أفريقيا، وهي من أكبر الاقتصادات الناشئة والصاعدة، والتي تريد أن تلغي التداول بالدولار، وتريد أن تقوم بإرساء نظام عالمي أكثر توازنا، وهذا بطبيعة الحال يهدد المصالح الغربية. إذن على المستوى الاقتصادي، على المستوى النشاط وتكوين التحالفات، هنالك عمل جبار لهاتين الدولتين،
وهنالك نتائج ملموسة حقيقة على أرض الواقع. هذه النتائج ننطلق بالنتائج العسكرية، وننطلق بالدولة الصينية والتي عانت من الاستعمار لمدة طويلة، وسمت تلك الفترة بقرن الإذلال على يد الغربيين الذين كانوا يحتلوا أجزاء واسعة من أراضيها، ولكن بعد هذا نفضت الغبار عنها وصنعت قنبلتها النووية ودخلت فيما بعد إلى مجلس الأمن. صحيح أنها كانت تستورد السلاح من الدولة الروسية والاتحاد السوفيتي بدرجة كبيرة، ولكن منذ سنة 2005 بدأ يقل استيرادها من الأسلحة إلى أن أصبحت تصنع تقريبا كل شيء، ولا تستورد من روسيا إلا بعض الأسلحة النوعية والاستراتيجية مثل منظومة الدفاعية S-400 الروسية، والتي حين تم تصنيعها في روسيا أول دولة استوردتها كانت هي الصين. إذن الدولة الصينية من دولة متخلفة خاضعة للاستعمار إلى دولة نووية وتنتج الأقمار الصناعية ولديها باع كبير في المجال العسكري. روسيا حدث ولا حرج عن المجال العسكري، يعني الأسلحة الروسية في كل مكان في العالم تقريبا. إذن على المستوى الإنتاج العسكري هنالك وفر. على مستوى القواعد العسكرية، لمن لا يعرف أن الصين لديها قاعدة عسكرية في جيبوتي تم تدشينها في سنة 2017، وهي في قارة إفريقيا بالقرب من باب المندب الذي يمر منه أغلب التجارة العالمية. كذلك الصين لديها مطامح لبناء قاعدة عسكرية أخرى في غرب القارة الإفريقية، وتحديدا في دولة غينيا الاستوائية، وذلك حسب الصحيفة الأمريكية ستريت جورنال. وهذا بطبيعة الحال يمثل كابوسا للأمريكان، لأن هذه القاعدة العسكرية سيكون لديها إطلالة على المحيط الأطلسي، وبالتالي إذا كان هنالك غواصات صينية تحوم في هذه المنطقة فإنه من الصعب رصدها، وبالتالي هذا تهديد مباشر للأمن القومي الأمريكي، بالإضافة إلى أن الصين سوف تصبح مطوقة أمريكا من المحيط الأطلسي ومن المحيط الهندي، وهذا لا يقابل ولا تريد أمريكا أن تسمع به أساسا. وما زاد من رعب الغربيين هو قيام المناورات العسكرية الروسية الصينية المشتركة في العديد من المناطق في العالم. فانطلقت هذه المناورات منذ سنة 2005 وانعقدت بصفة استثنائية ولأول مرة في ذلك الوقت، وبعد ذلك التاريخ أصبح يتم كل سنة تنفيذ مناورات عسكرية مشتركة، تارة في بحر اليابان، تارة في البحر الصيني الجنوبي، وصولا مؤخرا إلى بحر العرب بالاشتراك مع إيران، كذلك مناورات عسكرية في المنطقة بالقرب من جزيرة القرم وتحديدا في البحر الأسود. وما يزيد الطين بلة أن أغلب هذه المناورات دائما تحاكي قيامهم بعمليات مشتركة لغزو دولة أخرى باستعمال قنابل نووية أو باستعمال أسلحة استراتيجية يمكن أن تؤدي إلى فناء الكرة الأرضية. يعني للأمانة يعني ربع الترسانة الروسية من الأسلحة النووية كفيلة بإبادة كل البشرية. حتى نعرف حجم وقوة الدولتين التي نتكلم عنها الآن. وما يرعب الغربيين حقيقة هو العقيدة التوسعية لكلتا الدولتين في كامل أرجاء العالم. فالدولة الصينية على سبيل المثال ضمت مقاطعة هونغ كونغ سنة 1997، وذلك بعد أن سلمتها بريطانيا عبر الملك تشارلز إلى الدولة الصينية بعد أن استغلتها لمدة 99 سنة. كذلك الدولة الصينية تطالب بدولة تايوان والتي تعتبرها جزءا من الدولة الصينية. كذلك الصين لديها العديد من المشاكل الحدودية خصوصا مع جيرانها مثل الدولة الهندية، مثل باكستان فيما يعرف
بكشمير، ولكن تم تسوية هذا الملف بدرجة كبيرة. كذلك لديها مشاكل خصوصا مع شركائها من حيث الإقليم البحري فيما يعرف ببحر الصين الجنوبي، والذي قمت بتحديد حلقة له خصيصا حتى تفهموا حجم الكارثة في هذه المنطقة من العالم، وكيف هنالك تجيش واضح في هذا البحر، والذي يعتبر أكبر من البحر الأبيض المتوسط، والذي تستحوذ عليه الصين لوحدها، وفي المقابل هنالك 7 أو 8 دول يعني تم اقتطاع جزء كبير ومهم من إقليمها المائي لفائدة الصين. أما الدولة الروسية فهي ليست ببعيدة عن منهاج الدولة الصينية من حيث التوسع، فلقد ضمت شبه جزيرة القرم في سنة 2014 من الدولة الأوكرانية. كذلك الدولة الروسية الآن تهدد باجتياح كامل أوكرانيا وضمها إلى روسيا، حيث يوجد في هذه اللحظة تقريبا 175 ألف جندي روسي على الحدود الأوكرانية الروسية بانتظار فقط الانطلاق وغزو أوكرانيا إذا لم يكن هنالك تفاهم مع الجانب الروسي في المستقبل المنظور. بالإضافة إلى هذا نجد أن الدولة الروسية تسيطر على العديد من المناطق التي لا تعتبر مناطق روسية، مثل منطقة أبخازيا وأوسيتيا والتي احتلتها من دولة جورجيا. بالإضافة إلى هذا تدخلت مؤخرا الدولة الروسية عسكريا في الدولة الكازاخستانية، والتي تعتبر أكبر دولة من حيث المساحة في العالم الإسلامي، وهي غنية بالنفط والغاز والمعادن، يعني ثروة كبيرة في هذه الدولة. والجيش الروسي دخلها من أجل قمع المتظاهرين والمحتجين، وذلك نظرا لأن هذه الدولة تعتبر من أبرز الجمهوريات السوفيتية السابقة، والتي فيها العديد من القواعد العسكرية الروسية، والتي تنتشر تقريبا في أغلب دول وسط آسيا. كذلك الدولة الروسية لديها الآن مشاكل حدودية مع دولة اليابان من حيث الشرق، فالدولة الروسية تمتد من قارة أوروبا إلى المحيط الهندي، يعني من أوروبا إلى اليابان. وأثناء الحرب العالمية الثانية سيطر الاتحاد السوفيتي على جزر الكوريل والتي كانت تتبع اليابان، وبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية لم توقع الدولة اليابانية والروسية أو السوفيتية على معاهدة سلام، لتبقى هاتين الدولتين إلى حدود هذه الساعة رسميا في حالة حرب، وتعتبر هذه الجزر هي موضوع هذه الحالة الاستثنائية في العالم الحالي. وكذلك الشعب الصيني يكن العداء المبطن نحو اليابان، نظرا لأن اليابان هي التي احتلت الصين وقامت بإبادة ملايين من الشعب الصيني. وبالإضافة إلى كل ما سبق ذكره تعتمد هاتين الدولتين أساليب استراتيجية لبسط نفوذها على أعدائها. فمثلا الدولة الروسية تقوم بمد الطاقة لأوروبا، يعني لو قامت روسيا بقفل حنفية الغاز المتدفق إلى الاتحاد الأوروبي سوف نجد تقريبا نصف الأوروبيين يعانون من البرد، وهذا بطبيعة الحال أمر غير مرغوب فيه في الاتحاد الأوروبي. لذلك أغلب القادة الأوروبيين لا يريدون أن يزعجوا الدب الروسي. كذلك الدولة الصينية لديها العديد من الأسلحة الاستراتيجية الغير مباشرة، مثل شركاتها الإلكترونية والتي تكتسح السوق، فمثلا شركة هواوي، شركة شاومي أو ريدمي، كذلك شركة أوبو. هذه الثلاث شركات في مجال الهواتف النقالة ضمن أكبر 5 أنواع من الهواتف مبيعا في العالم. كذلك على مستوى السيارات الكهربائية نجد أن مثلا سيارة BYD هي ثاني أكبر سيارة منتجة للسيارات الكهربائية في العالم بعد سيارة تسلا.
إذن لدينا منافسة عملاقة في السيارات الكهربائية، في الهواتف، في الشركات، مثلا شركة أو موقع علي بابا إكسبريس والعديد من المواقع الصينية الأخرى. إذن نجد أن هذه الشركات العملاقة والتي نجدها دائما من أكبر 5 شركات في العالم في مجالات مختلفة، يعني لا يسعني الوقت حتى أبقى وأعدد كل هذه الشركات، ولكن أبرز هذه التكنولوجيات هي تكنولوجيات شبكات الجيل الخامس للهوائيات وما إلى ذلك. الصين تعتبر رائدة في هذا المجال، وقام ترامب والعديد من السياسيين الغربيين بمنع شركة هواوي من تركيب هذه التكنولوجيا المتقدمة للغاية، وذلك خوفا من أن يتم التنصت عليهم وسرقة معلوماتهم الحساسة. وبالتالي نجد أن الدولة الصينية لديها استراتيجية كاملة من أجل السيطرة على المعلومات في العالم، مثل ما يتم الآن السيطرة على كامل المعلومات من طرف الإدارة الأمريكية، نظرا لأن فيها أكبر الشركات المتخصصة في هذا المجال. والصين تطمح إلى التغلب على أمريكا، وهي الآن قامت بخطوات كبيرة. كذلك الدولة الروسية قامت بخطوات مهمة من أجل السيطرة على أوروبا، خصوصا في مجال الطاقة وتدعيم خطوطها التي تمد أوروبا بالطاقة بخطوط جديدة مثل خط سيل الشمال. كذلك روسيا تدعم العديد من الدول المغضوب عنهم من قبل الأنظمة الغربية، مثل كوريا الشمالية، مثل إيران، مثل سوريا، مثل فنزويلا، مثل العديد من الدول الأخرى، وتقوم بمبادلات تجارية معها وتوسع آفاقها وتمدهم بالسلاح وتدعمهم إن لزم الأمر بالتدخل العسكري لحماية نظامهم في أقرب وقت إذا دعت الضرورة إلى ذلك. والغاية الكبرى لهاتين الدولتين هي خلق نظام عالمي جديد لا تكون الولايات المتحدة الأمريكية فيه هي القطب المهيمن الوحيد، يعني سوف يتحول العالم عاجلا أم آجلا من القطب الواحد إلى عالم متعدد الأقطاب، وهذا ما يطمح إليه كل من الدولة الروسية والدولة الصينية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومات، وإذا كنتم تريدون إضافة بعض معلومات في المجال العسكري، في المجال التجاري، في المجال الاستخباراتي، في أي مجال لم أتطرق له في هذه الحلقة، سوف أقرأه وأجيب عنه. ولا تنسوا موعدنا كل يوم خميس على الساعة 5 بتوقيت القاهرة، وأراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.